العظيم وديتها لاطيب محل يبيع sweet باليرموك. اكو واحد بالاربع شوارع يبيع sweet، كلش احبه، وال sweet مالته راقي وهادئ، يعني ما بي شكر يعني ثقيل او ما بي حلاوة ثقيله. وقفتها بالباب، قلت يلا تنزلين؟ قالت لا ما انزل. ليش جبتني هنا؟ طيب ما تريدين؟ قالت الا الهاف مليون. والله العظيم جبتها الهاف مليون، الساعة من 1:40. ذاك هسه اليوم انا راسلتهم، ما عندهم توصيل. تقول ما عندهم توصيل. لا، انا صدمت بشيء اللي هو شنو اشرتي؟ hot chocolate. hot chocolate، واكو كاكاو هيك، نسيت اسمه. okay، dark. صور لي، انا اعرفه. dark. اي. كوكيز. مو راح اجيب لك تشكيلة. يلا. okay، اللي لفت انتباهي انه تدري.